السلام عليكم إخواني أخواتي، صباح النور عليكم أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. أحييكم ونقول لكم يومكم مبارك سعيد. الفيديو اللي جبنا لكم اليوم الإخوان اللي هو واحد الظاهرة اللي راها رايجة دابا في المنابر الإعلامية كاملة و دايرة ضجه، اللي هي لما كنتم ما لاحظتوهاش الاخوان، ولكن راه ما يمكنش ما يلاحظهاش بنادم، لان هذه يعني عيقوا فيها كاع هادو الفنانة الاخوان، الفنانة اللي كيقولوا بانهم فنانة مغنيين، نايضه الحرب بيناتهم، الحرب الاخوان كاملين بدون استثناء. نبقاو نذكروا في الاسماء يعني ما نحبسوش. وهذوك اللي كيقول لك فنانة كبار و محترفين ما شاء الله وصافي، انا ما شي شاد في شي، شي عض في شي، وهما كلهم كما كيقولوا هما عطاو راسهم واحد السمية سعايه، كلهم كيسعاو، كلهم السعايه، كلهم كيدبروا على راسهم، كيمشيو يسعاو الاتصالات، يسعاو هادي، يسعاو موازين، كيسعاو هنا كيسعاو هنا باش يخدموا باش يدبروا، وفرعنوا بزاف واسماء وزينه. كاين احوزر، كاين المذكوري، كاين داك ساميراي اللي عيق بزاف، هذاك السيد ما فهمتش انا، رايك ما كيحسبك راسك راك انت كتعجب الناس ولا شي حاجة. راه الناس ملي كتكون في شي مهرجان راك ما كيحسبك جاي لعندك، راه الناس جايين يتفرجوا في مجموعات اخرين، راك انت ما في يديكش، انت غا نسوي ما عرفناش كيفاش، حتى حاجة لا شيء، لا انت. ونزيد عليك واحد الاسم حتى هو كيقول لك كيحسب راسو بانه اسم وزين، اللي هو واحد صوت ما نسميه لك صوت كيحرنط به، ما نقولوش سميتو، كيحرنط به، كيجيب له بالو بانه راه فنان كبير. مات عليك الحوت واكل الدهر وشرب عليك، مشيتي ما عندك ما في يديكش، وليتي غير كتحرنط كي هذاك. الله يخليك ويجعل البركة. بالله عليك باش توصف انت الراجل بشيخه، انت راجل، انت فنان، انت تقول للراجل انت شيخه. ها هو سمحتي في الاستاذ ديالك ودرتي وكذا، وهذيك كان فيك النفس، وراك ما فيش النفس، انت ما فيكش النفس. باش نقولوا للناس شكون هو، باش يعرفوه شكون هو. كيغني واحد الاغنية اللي كان كيغني واحد الاغنية وحيده هذاك وحيده، وانت دابا اللي حيد، انت اللي حيد، ما بقيتيش تساوي، ما بقيتيش تفالي حتى حاجة والو، سير تمشي بحالاتك، راه الجمهور كلشي ساخط عليك، وانت غير مراق. غنقولها لك دابا، انت غير مراق. وغادي كتمرق لمول الحوت، غادي حتى هو كتسعى ليه عبد الاله مول الحوت. مال كاينه ولا ما كايناش؟ باش تطمع انت في هذاك، انت كتقول بانك ملياردير وعندك فيلا وعندك طونوبيل وعندك كذا وعندك هادي وعندك هادي، غير عندك داكشي اللي جايبو من التمراق ديال عباد الله، غير مراق. حشومه، مالكم درتو ضجه صاحبي، خليتو الناس كيتشفاو فينا من دول واحدة اخرى، حشومه كاع بزاف، كلكم نايضين نوضتوا حرب كلكم. انا جات عتابو، انا ديال عروسي، حاجيب، مالكم على حالكم، مالكم صافي. اللي شرف يقبض الطريق يمشي بحالته، خلي الطريق لوحدين اخرين عاوتاني، وما تبقاوش غير داك التمراق وداك الحيس والسعايه والروينه الكحله. صافي سالينا، الله يخرج على البركة، كل واحد يخدم على راسو، وجيبها بدراعك، ما تجيبهاش بالسعايه. ما شاء الله وصافي. انتم فو والله العظيم لا فو، درتو شوهه قدام الناس، درتو شوهه قدام العالم كامل كيتفرج فينا. هذاك المذكوري خارج قال انا كنعترفش بالصحافه، انا الوحيد اللي ما كنعترفش بالصحافه. شكون انت باش ما تعترفش بالصحافه؟ شكون انت؟ راه سيادكم ومواليكم كيهضروا مع الصحافه، راه سيدنا نصر الله وكيهضر مع الصحافه، ولي العهد كيهضر مع الصحافه. شكون انت باش ما تهضرش مع الصحافه؟ شكون انت؟ راه القانون كيقول لك منين تسالي تعطي الكلمة للصحافه، عطيهم داكشي اللي عندك اللي غيسولوك عليه. شنو مالك غيسولك على مال قارون؟ انت زعما عندك ما نعرف شنو. انت كاع اللي ناض كيهضر زعما كتدابز معاه. شكون انت؟ دابزتي مع ولد الحوات، دابزتي عاوتاني مع احوزار، دابزتي مع ما عرفت مع من غدابز عاوتاني، مع الصحافه، دابزتي مع تولي دابز مع المواطنين عاوتاني، مع الجمهور. يلا عمني ما يبغيكش الجمهور تنوض دابز معاه عاوتاني. الله يهدي، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. هادشي هذا ضرني في راسي انايا وعييت ساكت وبالتالي قلت نهضر عليه. راه في الحقيقة ما وقع عندنا لا فن لا والو في المغرب. وعباد الله، انا بعدا اقسم لكم بالله العظيم كنعترف فنان واحد، فنان واحد هو اللي كيعجبني، ماشي كيعجبني في موسيقته ولا شي حاجه، وفي التواضع ديالو، كيعجبني في التواضع ديالو، حيت تلاقيته شخصيا واحد المرة، تلاقيته شخصيا اقسم بالله ناض من البلاصة وعطاني البلاصة ديالو، وكيحسب انا جلست وانا جاي غير نتصور معاه، اللي هو نعمان الحلو. نعمان الحلو راجل بمعنى الكلمه، ما كيهضرش في الناس، ما كيدابز مع واحد، وكيضرب في الوجه، وكتعتبروه بانه ما مزيانش. علاش؟ حيت كيقول لك هذاك الفن ما عجبنيش، هذاك النوع ديال داك الفن ما عجبنيش، كيبقاو كيدربزو كذا هادي، وراه بصح كيدربزو، راه بصح كيدربزو. صافي الا قال لك ما عجبنيش راه ما عجبنيش. هذاك فنان ثقيل، داك وازن، هذاك يقول لك فنان. كنشوف انا فنان اخرين كيجيو لشي منابر، ما نسميوش الاسم ديالها، كيجيو شي واحد لشي منابر كيسولوهم هذا ولا هذا، ما كيقدش يقول هذا، لا كل حار، لا كل تشلهيب، لا شرب المازوت. علاش؟ علاش هو نعمان الحلو ما غلطش كاع، قال كل شيء، قال كل شيء. يلا بغيتي ولا كرهتي، السلامة يا والله الا حشومه بالله العظيم. ثم الفنانة zéro، ما عندناش الفنانة في البلاد، ما عندناش الفنانة صافي. انا قلت لكم من غير هذا الفنان هذا هو اللي شفتو الوحيد اللي كيقول داكشي اللي كاين صافي، من غيره كداب. راه ماشي كنجامل نعمان الحلو ولا شي حاجة، اقسم لكم بالله ما عندي مع نعمان الحلو غير الخير والاحسان. مرة واحدة تلاقيتو في حياتي هي هذيك اللي عجبني، مشيت غير نتصور معاه وناض من البلاصة وقال لي تفضل، حسب غادي نجلس حداه. البلاصة الاخرى قال لي راه حمراء. يلا حشومه صاحبي والله الا عيب وعار بالله العظيم. من هذا المنبر هذا كنحيي الناس الفنانة الاحرار اللي كيعرفوا راسهم شكون هما. اما داك الفنانات ديال والفنانين ديال عاشوراء اللي كيعتبر راسهم كبار هما صغار zéro، هادوك ما كنعترفش بهم انا كاع بتاتا. كما كانوا جاو في داك البرنامج ديال النجم الشعبي وكذا، راه قالها وقيلا ربما نعمان الحلو قالها ولا ما بقيتش عاقل بالضبط. هادوك اللي كيجيو يغنيو ولا هادوك اللي كيحكموا عليهم، هادوك اللي كيغنيو احسن من هادوك اللي كيحكموا عليهم، احسن منهم، احسن منهم. لا تنحلف عليها لكن احسن منهم. ويجي تحكم عليه نتايا ولا حقا ما نعطيك صوتي ما نعطيك، خلي عندك زعما تدخلوا للجنة نتايا. اسير اصاحبي سيروا تكمشوا، سيروا تشوفوا. على كل حال الاخوان، انا راه غاضتني نفسي بهذا الصراع اللي راه نايض بيناتهم، وقلت غندير فيديو على هذا الشيء هذا، ومناقص منكم كاملين وكلكم مناقص منكم، وراه حتى واحد ما في يدو. هذا اللي كيجيو عندكم يتفرجوا فيكم والله ما عدا البهايم بالله، والله ما عدا البهايم. والله لا جيت لعندك شي والله تعطيني مليون لا وصلت لعندك لديك السهرة نتفرج فيك انا بعدا، ماشي نجي انا نخلص السهرة نخلص باش نجي تما نتوسخ، ماشي نتفرج نتوسخ غبابر وحالتي لا حاله باش نجي نتفرج فيك انت. اش انت تفرج فيا؟ اجي انت لعندي وقلب عليا وتصور معايا، واجي تفرج فيا غير نهضر غير معاك. الاخوان، الاخوات المتتبعين لهذه الصفحة هذه، كنشكركم كاملين. وإلا كنت غلط قولوا لي غلط الاخوان، ننسحب نمشي بحالي. تحياتي لكم جميعا وعاش الملك. حنا ما بغيتش نقول هذه الكلمة هذه، المهم عاش الملك، الله الوطن الملك. اما اللي كيحسب راسو شي حاجة من غير هذا الشيء هذا zéro بالنسبة لي انايا. ما عنديش فنان في البلاد. سالينا. وكنحيي الاخوان المتتبعين، وخليوا لي شي حاجة في les commentaires، قولوا لي شنو الراي ديالكم في هذا الكلام هذا، وشكرا لكم وتحياتي. وما نمشيوش بالعاطفه، ما نهضروش بالعاطفه، نهضروا بالصواب. وتبارك الله عليكم، حياكم الله، نهاركم مبارك سعيد.